هل الجوع يأثر على نفسيتك؟ Bon الاخت، c'est normal الجوع ياثر على النفسية تاع الانسان، parce que الانسان كي يجوع راح يولي ما يقدرش ي concentrer، ما يقدرش يركز vraiment، شغل يخليك ديروا صوالح لا اراديين. كاين اللي يتقلق، كاين اللي شغل يحوس غير على السبه باش يتضارب. كيما انايا personnellement كي نجوع ما ندير والو، normal نقعد نستغفر ونريح عادي جدا. jamais زعما صرات لي هكذا ضاربت ولا زعما روح نشرشي العيب. الحمد لله يا ربي، شغل من هذا ال côté ما jamais صرات لي عفسه كيما هذه. T'imagines باللي من ذاك يصراو لي des cas هكذا وين شغل ما ناكلش كاع. Après تجي لي يما تقول لي انت عباك ما ماكش عبد normal، ماكش بنادم normal ولا لا. شغل normal ما عنديش problème، même لو كان ما ناكلش زعما في النهار هذاك، حتى هي تجي تعيط لي اروح تاكل كذا مليك يوم، normal ما عنديش كاع problème. ونزيد لك حاجه، المراة المستقبلية اللي راح تكون شريكة حياتي ما راح تتهنى كاع من ال côté هذا، سما نقولها لك من هذا المنبر.